اسمع قصة اتنين أحباب كانوا ساكنين الباب في الباب، قالوا لبعض نعاش ونكمل أيام فرح ما فيهاش عذاب. بنت السعادة الفرح فيه حبيبها معاها دايما جنبيه، المرض انتشر في جسمها مسكينة ومنها يحتويه. صحابها كانوا بيعايروه عرفوا مرضها اتجنبوه، ما بقتش تروح خالص جلستها جرح مشاعرها دول كسروه. كرهت الحياة مش عايزة تعيش، قالت للفرح روح ما تجيش. واحد وقع في حبها وهي معاه نفسها تعيش، بكل قلبه وحبها دايما مقرب منها. رجعت عشان تاخد جلستها ما هو ما يعرفش اللي عندها. دكتورة قالت دي كانت فين 4 شهور في جلستين، المرض انتشر في جسمها خلاص هتموت بعد اسبوعين. صحابها اتصلوا بحبيبها قالوا له حبيبتك تعبانه، ما رضيش يحكوا له. ركب عربيته وجري بسرعه، اتقلبت بيه من كتر زهور. الناس قامت لمت عليه، حادثه كبيره الناس حواليه. وساعتها كانت الحادثه كبير، قالوا التعب اتعمى في عينه وعن حبيبته ما يعرف حاجه. كفايه المرض اللي فيه الصاد، راحت للمستشفى عشان تزور ودموعه جواه حبسها. اتكلمت معاه بكل برود ومن جواه دي كانت بتموت. مشوار حبنا لازم ننهي، ترى حبنا اخره مسدود. افتكر انها بعته اوام وحبها شي من الاوهام. عمل عمليه ونزل ورجع وقلبه نوع على الانتقام. اتصل بيها قالها قابليني مستنيك في النادي وحشتيني. شافها جايه متغيره قالها مالك بصر عيني. شافها متغير وعقله تاه، لابسه بس على راسها كاب. فين البنت اللي انا حبيتها؟ قلبي انجرح شفت العذاب. قالت له انت اصلا مش شايفني، انت يا دوب من صوتي تعرفني. اخلص كنت عاوزني في ايه؟ قولي اللي عندها خليني امشي. قال لها مش مشكله عدي، بس المسك لبسها خير. عمل نفسه مش واخد بال وزعق كاب كده من عليه. الناس فضلت تضحك عليه، مفيش رحمه ونفسها كسروه. وهو فضل مكانه مصدوم وهم فضلوا بيعايروه. بعد عرف قصتها وخد بعده على بيتها، بس هي كانت تعبانه مرضها زاد وجت نهايتها. قالها لي خبيت عليا انت حبيبتي ونور عينيا. قالت له كنت خايفه اصدمها بس وعيدك تسيب ايديا، وانا من قلب حبيتك بكات. طريقنا طلع في اخر الساد، اصل المدة مش بايدي وبجد فعلا حلت. بس في حاجه مفرحاني اني اموت وانت من احضاني، وكويس انك انت بخير خليك فاكرني وعك تنساني. وقعت ايده من ايديا والفرحه بينا جواني. حبيبته خلاص سابته وراحت، فضل يصرخ يبكي عليا. ليه يا مرض خدتها مني؟ لكت حبيبتي وشايله عني. خلاص بعدت عني يا غاليه، يا ربي مالك غيرك صعبان. عايش يا معها في السوريتا جوا قلب انا كنت حتيتها، بس رخت مقلع على ابرها عايز حبيبتي اللي انا حبيتها. بشكر الفنان نسر العرض على تنمياته لفنانين مصر.